ما وراء أحمد أمين. اتهمني بعض الناس اني انسان نحس ملوش قانون. يا ريت بلاش تحرق اللي لسه ما اتفرجش. أناقة ولياقة ماشية مع الطبيعة والجو البرد. هو يستحمل، ما هو جاي يقعد عندي. تاتشود ما شاء الله، عملت مجموعة ده اساس حاجات. حضرتك لو عايزه خشب أنا والله ممكن أدق على كل حاجة في الدنيا. شفت مين؟ بنت صغيرة. أنا فيروز، تحبوا تلعبوا معايا؟ جلاتي ماما انت تقعدي حضن بابا كده. هو ده. بحبه قوي. بحب التمثيل وبحب أنا أمارسه. بقول له انا امثل لغايه ما اموت، فقال لي ان شاء الله يا حبيبي. هو عايز يعمل لي اختبار. أنا عايزة سلايم. لا ما يبقاش ابني في حجري وادور عليه. مستقبل بطاطا يعني. مين بقى ماجي دي؟ هي دي ايه؟ العب معاها لغات الحب الخمسة دي ولا انت يعني دي لعبه ذكاء السلايم ده. خيران من نجاحك. انت تصدقي عليا حاجه زي كده يا دي؟ أنا كنت واثقة فيهم. زي الفل اهي وتمام. هي دي هوايده ليه وازاي يعني؟ نصابين يعني بيعملوا حاجات مستحيل اصل وحشين قوي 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 يا استاذ زمان. قوانين احمد امين في حاجه تانية. النبي يا اختي المصري ما في احلى منه. أيوة. قمر الشر بره وبعيد يعني. كنت لسه هشيره كده. ايه الممثل الجميل ده؟ لا حضرتك دي نايم لنا طول الحصة واليوم ده في أوله لسه. جو احمد امين جو، انت هايل، انت عظيم، انت رائع. شغال من البيت أنا شغال من البيت. فنان استثنائي بمعنى الكلمه.